Hola, عسلامة. vamos hoy a México. ماشيين اليوم المكسيك يا سيدي في مطار شتوتغارت احنا تو ما مشيت كاميرا جديدة قالت باش تولي فلوجوز باش تعمل فلوج. يس. هكا هو نستنى في الجماعة اللي ماشيين معانا مخلص والفردوس. باش فوالا نعزوكم لبلاد طقس جديدة. مزيان دوماج خلينا في ألمانيا طقس مزيان على الآخر حبينا يكون طقس خايب باش نحسوا إن مشينا بلاصة مخير. أما أكيد باش تكون مخير حتى كان طقس الرخاء. يلا يلا باش see you. نقولوا بوينوس دي. هاي هاي. نبدو. هولا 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 هولا. هذا في المطار في فرانكفورت. هاي اي مش هاي مكسيكو برا سيتي. كميمة تتعلم بسونا روسنا. علاش هكم كاملين في صارنا الفيديو؟ حسي فرانكفورت أنا معانا مخلص وفردوس خلينا نصور. فردوس والمام عاوين مخلص ما يحبش باباراتزي قال. حسي الوقت. حسيلو يلا. احنا تو بعد 12 ساعة وصلنا لمكسيكو سيتي. مش توا قعدوا عديونا في الموارق باش لازم تتعمر. ولي كانتري نمبر 47 50. توا خرجنا من المطار مشينا أول حاجة بدلنا الفلوس. مستحسن ديما الواحد يمشي يقدم شوية لقدام باش يلقى تبديل سوم أحسن. ومشينا خدينا كارتة للتليفون باش نجمو نستعملوا الأوبر خاطر هنا الأوبر موجود برا. توا هنا في المحطة نستنى في الأوبر. Tenemos los pasaportes alemanes también. De África también, uno de Túnez, norte de África. وصلنا توا للأوتيل بعد رحلة طويلة. اخترنا أوتيل بعيد شوية على وسط المدينة. منه مزيانة بالباقي. تو صباح تولينا خير نوريكم. Es que es difícil entender a esas personas. Usted me da a entender que es sordomudo. ¡Eso, pendejo! Bueno, ¿cómo si es sordomudo está hablando? ¡Ay, sordomudo hablando! بونجور صباح النور. Buenos días, احنا تو في الestación del metro del norte في la ciudad de México, مكسيكو سيتي. باش ناخذ البيوس ان شاء الله الكار اللي هو الاوتوبوس بالاسبانيول تيو تيهوكان اللي هي احسن طريقه. تيو تيهوكان احسن طريقه باش تمشي لغادي انك تاخذ اوبر للمحطه ديال نورتي ومن هي تاخذ
بوس تيكت اللي هي يظهر لي ب5 € حاجه هكا. زوز ونص. زوز ونص يظهر لي الالي بركه الالي وريتور انت كم تفوتش 5 € تو بعد نكتب لكم قداش يلا يلا ناركم زين وتري بيانتو. نتصور القدام المحطة نمرو باتشي. عاوني سيتي ايش تعملي فردوس. خذينا التيكيات، التيكي كما قلت لكم 2.5 و2.5 للرجوع. وتوا احنا خذينا البوس من اللينيا رقم 7. كار خذينا الكار. بس نحكي كلمة باللالمون. نشوفوكم غادي ان شاء الله. Hola los chicos, las chicas. Hola. سيدك احنا في هذيك وميمة كالعادة. هنا في تيو أكان في المكسيك. هذيك البيراميد الكبيرة متاعها. أول ما وصلنا توا هنا من الميركادوس معناها تينداس يقولوا لهنا لي شوب معناها لي بوتيك على اليمين وعلى اليسار. بون فيها برشا عباد خاطر اليوم أحد دونك دي زانديجين معناها دي لوكو برشا في المكسيك. كهو الطقس مزيان. انا بون لابسين دي فيست اما بون سي با لا بين معناها طقس سخون بلوز كهو تنزيدو شويه نمشوا غادي تنمشوا غادي نزيدو نعملكم فيديو اخر. معلومة خذينا التيكيت تقريبا ب4 € للشخص. à peu près mais bon ce sont des informations sur internet donc mais bon يلا بس luego hasta luego كما تقولون. Entonces estamos en la ciudad de Teotihuacán. احنا في كما قلت لكم في تيوتيهوكان ماشيين فيها لي بيراميد معناها كل مدينة في بحذا مكسيكو سيتي. كاو معنا تو الجيد نجم نبدلها ديريكت نورمالمون. هلا هاو هذاك بالعكس ما هذاك والماشين تو هذاك الجيد نتاعنا فيليكس هذاك فردوس سرجل معانا هذاك راس بيراميد مصرح بس نو هذا تاع اللون تاع الشمس والناس. هاي كان عباد يوم حشر وكلهم دي مكسيكان بون ماجوريتي خاطر اليوم نهار حد ما كان بلوش هذاك الهيروين نتاع المدينة القديمة. المدينة بدت من 200 سنة هكاك قبل الميلاد 200 years BC وكملت 300 معناها بعد الميلاد. When Spanish arrived. أنا ما مجن مقلوبين. Look amigos. هاي الناس مع بعض. Amigos. البيراميد هنا في تيوتيهوكان. The volcanoes. And they worship the jaguar. The jaguar. With these people. عالمية البيراميد. وفات قال لك بنوهم ثم انت تيوري تقول انه جو عباد من نوبيا هيك جماعة معناها جماعة مصر لإيجيبت معناها الفراعنة الفراعنة الصبر نتاع مصر جاك جو لهنا جو للخليج نتاع المكسيك وهم اللي جابوا لي سيونس وكل خاطر هنا كانوا بدايين بريميتيف جوهم النوبيان صادون اسمهم الأولمكس وهم اللي عملوا جابوا لهم معناها ممكن الفورمة دي سي ان تيوري كي با انكور بروفي هذا كان جماعة Only trading, but they obtain different products. ننصحكم ديما عملوا جديد هنا خاطر جربوا برا ما فما حتى شيء فما لا كتيبة لا أنساني ولا حتى شيء. دونك جيت خلصنا 600 بيسوس قالوا راكم من تونس يسخف عليكم شوي هكا.
تيوتيوكان بعد مكسيكو سيتي بعد العاصمة في المكسيك. هذه بلاد معناها بون مدينة اون سيغتان سيفيليزاسيون تبنت يومين، بدوها عام حكاية 300 ولا 250 قبل الميلاد، وكملت عام 650 قبل الميلاد. تسمع فيهم أظن هيك تروك عملوهم، كانوا يعملوهم قبل في المدينة ذي باش يقلدوا صوت الجاكوار، خاطر كان عندهم إله أقوى حيوان. ولا كملت وقتها الحضارة ذي. كيفاش كملت؟ هم دمروا الانفيرونمون اللي عايشين فيه، شجر والكل يا أخي ما بقاش عندهم من يعيشوا، من بعد حاربوا في بعضهم وكملوا. هاك تشوفوا عندهم ديما دي بيراميد، هذوك سوسون دي تومبل بون ريستوري. ولا هذه البلاس معناتها اللي كان يجتمعوا فيها، وهذاك هو ثم عندهم دو بيراميد كبار، واحدة ذيك نتاع شو اسمه اللون معناها نتاع الموند، اللون يقولوا بالاسبانيول اللي هي القمر، ثم التالي هاني الكبيرة نتاع الشمس هاني كي باينة شوية بركة موازي. ولا بون حكاية مزيانة، أما اليوم نهار سخون شوية، شمسة قوية، بصراحة مزيان كي قالوا طقس كي في ألمانيا. ولا علاش؟ Muy bonito, gracias. هاي سديتها واحنا كملنا من تيوتيوكان، وتوا ماشيين لوجوا على قالك أول قرية نمشوا على رجلينا، ما شاء الله أغنياء يعني 3 ميدسان انجينيور معناها فقراء مدرعين، مش حتى تاكسي ما زنهاش على رجلينا. اما تو كونت في بلاصه مزيانه، حتى ثنيه مزيانه على الاخر. نجم نوريكم شويه فيت في هاني ثنيه كيفاش تحفونه بصراحه على الاخر، ويمين ويسار كلها دي ريستورون تحفونين هكا كيما تقولوا ميما كوزي. هذاك هانوك المكسيكان قرت هذاك مخلص، وهذيك مرته راني عامله ماسك خايفه منها نعدى بالكورونا. نمشي نعبطوا هذاك باش نمشيو نعبوا الكريشات ونشوف. هيا استلويكم سيو في مرحله. هذه الميركادو في تيوتيوكان. راح تشوف الماء كبير. ريحة الماء جابنين على الاخر. ندور فيكم شوي نشارككم نشوفكم التالي شفهم. خرجنا بون ميركادو صغرون، هلا انا ماتش صغير. هلا هولا لا سيكاس سيكوس، هذاك هي مدينة تاع تيوتيوكان، هذاك معناها بالي مينيسيبال حسب البلدية كيما تعرف، مينيسيباليتي البلدية. هذا السنتر تاع القرية هذه معناها مزيان على الاخر. هاي الموسيقى فون الجو ضربني كرهب النهر. كانوا عباد حسي مربخينها بصراحة لحد الآن، الانطباع نتاعي نظيفة على الاخر. عباد اللي سون تري جونتي، وغيرها عاد تصير بعض. حسير هذا معنا احنا. هاي يا جماعة، هاي هذاك الشعوب اللي ورايا هاي البيت والكل، ثم واحد هربها هيك اللي عاملة فرق دوية الشمس.